والله عندنا برشا دليل نحضروا فيه الماتش، خاطر c'est un match de prestige، معناتها نابل جمعية كبيرة محترمه، حضرنا لها comme il faut. ان شاء الله نكملوا ال parcours comme il faut، مازال عندنا برشا لعب، نحطوا ساقينا على القاعه، وان شاء الله فما كان الخير. حضرنا مليح، ويعني خدمتنا يعني هذيك اللي خدمناها عملنا طبقناها على ال terrain، والحمد لله يعني ترشحنا لل demi-finale، وان شاء الله في ال finale وال demi-finale يعني مش في قيمة النادي الافريقي، يعني في ال finale نحكي اكثر. Senior expérience تحب ولا تكره، تلعب مع جوارات بك القامة هذيك في ال Club Africain، تعلمك برشا حاجات، تعلمك كيفاش تكون leader في ال terrain، تعلمك برشا حاجات. الحمد لله معناه اني وصلت لعبت في ال senior وترينيت مع ال senior، حاجة تزيدني باش نجم نزيد لاصحابي في ال junior.